تفضل. العافية. تفضل. العافية. تفضل. لا لا، شلونك استاذ؟ الحمد لله. شو اخبارك استاذ؟ الحمد لله. تعال خذ لك راشد، تعال تعال خذ راشدي، تعال تعال. انا ما دزيت لك، المتابعين. شلون؟ المتابعين دزوا لك، طلبوك. انا ما دز لك. انت ما دز لي. حتى مسوي لك قيود، لا تحكي وياي رجاء. okay، انا اسف استاذ حسام، ما اسف وياك. استاذ حسام الصالح. من الصالح؟ تعرف ليش زعلان؟ لا، حسام خابرتني وانا رايح للزيارة والله. لا. والله العظيم كنت رايح للزيارة. تعرف على شنو؟ عمي، انا هذا الخميس يمك بعد وقدام الناس هاي احكي. دا يكتبون، تعرف على شنو؟ من هاي هذا الخميس انا يمك، انا واللي يكتبوا بعد. انت وشنو؟ انا واللي دا يكتبوا الخميس يمك بعد. هو شنو دا يكتبوا؟ ساني بالموكب وكذا. ليش؟ ها، ليش؟ ليش؟ قل لي ليش ما خابرتني؟ ليش ما قلت لي؟ حسام، كملت ب8 الصبح وقلت حسام نايم. قلت حسام نايم. اي، غير دا افكر بيك يا حبيبي. شكرا نقطة. يعني غير انت انسان تهمني وافكر بيك وافكر بنومتك، يعني ما يعني اخاف عليك. المتابعين يكتبوا لك حسام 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 حسام. وين؟ شو وقت؟ وين يكتبوا لك؟ اي، وين؟ اي ما علقوا لك على ال story، علقوا لك على كل شيء، كل شيء كتبوا لك. ما شفت. طيب واحدة مني، طيب مني، طيب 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 واحدة. يابا انطيني. اي. بس بابا. با ابوي، با هذا ابوي، هذا ابوي جاي يوزع السباح للزوار. السلام عليكم. ما يسمعك. خاف تدخل اسلم عليك. بابا جاي يسلمون عليك. شلون؟ هسه وقف. هذا حجي فراس. السلام عليكم، شلونك عمو؟ الله يسلمك، الله يحفظك عمو حبيبي، الله يحفظك، الله يخليك حبيبي عمو. هاي سبحة لك حسام من ابوي. مشكور مشكور، الله واديك بس. يلا، هاي صار سبحة وقيمة. لا، ما اقبل، مو سهل. ما تقبل؟ مو سهل انا. ما له قيمة والصبح نايم هو، غير انت نايم حسام. ما نايم، خابرني قاعد، وانت قلت لي اجيك اخذك اروح. صح. مو لو مو. والله صحيح. يلا، شنو؟ لا تعطيني عذر، مو يعني ماما هذا عذرك، يعني هيك ما ادري شلونه. حسام، اللي يتفصل انا لبسه بعد. لا، قل لي ليش، قل لي ليش. اقول لك ليش؟ اي، لا بدون كذب، قل لي الصدق. والله بدون، والله الصدق غير. قل لي نسيت. لا، مو نسيت، لا ما نسيت. بابا بس بابا بس بابا. ها؟ ايه. ها؟ قلت لك لا، هاي لا يجون علي، لا يجون علي، لا يجون علي. ليش؟ يشيلوني من يسوي هيك. انا جاي اتعنف يا ولد. help help. يا كذب، ما هيك طشت. لا صدق، يا اشارة. يا معود، ايش بك انت؟ يلا افتح guest، افتح guest.